يقول فضيلة الشيخ وفقكم الله، هل يصح هذا الأثر والذي فيه أن هناك ملك ساجد لله، أن هناك ملكا ساجدا لله منذ أن خلقه الله، فإذا رفع رأسه يوم البعث قال سبحانك ما عبدناك حق عبادتك، وذلك إذا رأى الله سبحانه، هل هذا أثر صحيح؟ والله لا أعرف هذا، لكن الملائكة مع شدة كثرة عبادتهم يقولون سبحانك ما عبدناك حق عبادتك. نعم.